ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك ومجدك يا أول الأولين يا خير الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب الجہنم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ذی الجلال والاکرام یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث۔ اے اللہ پہاڑوں کے